الله الرحمن الرحيم. الدرس الأول: ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء دال ذال راء زاء سين شين صاد ضاد طاء ظ عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون واو ها همزة يا بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء دال ذال راء زاء سين شين صاد ضاد طاء ظا عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون واو ها همزة يا بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء دال ذال راء زاء سين شين صاد ضاد طاء ظا عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون واو ها همزة يا بسم الله الرحمن الرحيم. ألف باء تاء ثاء جيم حاء